الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم الأربعاء 17/12/2025، احنا مستمرين لحد الآن اليوم الثالث. أمس جمعنا 2,003,000 دينار وحسبناهن فلكة البنزين خانة قدام الناس كلها وموجودات. نريد لنا بعد رحم الله والديكم بالغيرة، الله يخليك، بعد يراد لنا 1.5 مليون حتى يصير 3.5، نشتري لنا سيارة سايبة نظيفة زينة لهذا الرجال الفقير صاحب عيال معيش عائلته بيها، كل شيء ما يملك ووقع بهاي الشدة وقاعد بالتجاوز، لا رعاية عنده ولا كل شيء. الله وكيلكم بيته تعبان متهالك. احنا متواجدين الشباب اللي بهاي القرى بهاي المناطق اللي نريدك تجي توقف ويانا. اي واحد ما عنده شيء من شباب عفك بس يوقف ويانا حتى الناس السيارات اهل السيارات من يشوفونا يوقفون. ونريد نختمها اليوم لان اكو مطر والجو بارد. اهل الغيرة فزعتكم. ابو حبيب ويانا بالحمله الله يوفقه وما قصر. اليوم عندنا بنيان هسه لهذا البيت اللي انهدم، عائلة فقيرة، الله يوفقه ووقف ويانا من اول الحملة وما قصر والنعم منه. هو ان شاء الله ويانا على تواصل ويانا. وسعد حمود عنده دوام واحنا مستمرين، نريد نختمها، نريد نكملها، نفرح ابن ولايتنا. وشباب عفك لا تقصرون رحم الله والديكم.